السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم هذه الحلوه هذه او هذا الكيك اللي كيجي يعني ساهل وصراحه كيطلع رخيص بزاف. يعني كيك بدون سوائل وبديل ديال الكريمه اللي كتطلع رخيصه بزاف، يعني بدون ضراب. فصراحه كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ودابا ان شاء الله ندوزو للطريقه والمقادير. انا اول حاجه كما كتشوفوا عندي 120 غرام ديال السكر، ولكن انا هنا درت 100 غرام، يعني كاس ديال العنبه تقريبا بقات فيه شي 2 صبعان. هنايا عندي 120 غرام ديال الدقيق، وعندي تقريبا خميره غناخذ فيها غير واحد شويه ماشي بزاف، وعندي هنا 4 البيضات، وعندي شويه ديال الملحه، وهنا كما كتشوف واحد 4 معالق ديال بودره الفاني. هنا اول حاجه كنديروا دوك 4 البيضات، غادي نطربوهم مزيان حتى غادي نطربوهم. المهم ضفت لهم واحد شويه ديال الملحه. من بعد هنا غادي نضيف داك 4 معالق ديال بودره الفاني. فهنا غادي ديروا هذا اللي ما عندوش يدير غير الفاني الاخر. هنا غادي نضيف 100 غرام ديال السكر. انا هنا ضفت غير 100 غرام، ولكن هي الوصفه راه فيها 120 غرام. المهم انا هنا حاولت نقص ديك 20 غرام، فالمهم عطاتني نفس النتيجه. صافي هنا من بعد كنطرب هذاك البيض مزيان حتى تيطلع وكيتضاعف الحجم ديالو وكيولي اللون ديالو بيض هنا كما كتشوفوه. من بعد هنا غادي نضيف داك 120 غرام ديال الدقيق، فغادي نضيفها انا على مراحل. يعني غادي نغربل واحد شويه، واخا هو راني غربلته من قبل، ولكن هنا غادي نعاود نغربلو المره الثانيه. وهنا كما كتشوفوا كنبدا ندور هكا في واحد الاتجاه وكنهز هكا شويه الفوق باش كنحاولوا ندخلوا هكا شويه الهواء. المهم هنا غادي نبقاو مستمرين حتى غادي نكملوا هذه الكميه ديال الدقيق اللي هي 120 غرام ديال الدقيق. فصراحه انا الطريقه هذه كتجي زوينه ورخيصه، فهكا بالنسبه اللي بغى يصوب هكا حليوه هكا لوليداتو هكا. يعني بما اننا يعني تقريبا هذا قرب راس العام اولا راس السنه، الناس اللي هكا اللي كيبغيوش هكا الحلويات وداكشي هكا لوليداتهم، فمن الاحسن واحد هكا يصاوبها، يعني هذه كتطلع رخيصه. هنايا صافي غادي نكمل داك شويه ديال الدقيق اللي بقى، وغادي نضيف ليه داك شويه ديال الخميره، يعني ما كاملاش حتى معلقه، تقريبا نص معلقه اللي ضفت ليه ديال الخميره. وهنا ممكن الخميره تقدروا تستغناو عليها، فهو راه كيطلع بلا خميره. صافي هنا من بعد غادي نحركو مزيان، وهنا غادي نضيفو في المول هنا راه درت له هذاك الورق. صافي هنا من بعد راني شعلت الفران. انا غادي ندوز واحد العويده هكا باش فيما كانوا دوك التبويقات او دوك الفقاعات باش كيتحيدوا. صافي هنا من بعد ما طاب كان على هذا الشكل هذا كما كتشوفوه. المهم هنا راه باقي سخون بزاف، يعني عادي يلاه خرجته من الفران. هنا كما كتشوفوا هو راه جاي طالع. انا غادي نخليه حتى غادي يبرد، غادي نديرو في الثلاجه، غنخليه تيبرد عاد غادي ندخلو الثلاجه بالحق. غادي نولي هكا نلويه في البابي هذا في لاليمونطير، ومن بعد نخليه. هنا من بعد غادي نقطعو هكا. انا هنا غتقطعتو غير على 2، ولكن هنا راه من الاحسن واحد يقطع هكا على 3 باش كتعطيها هكا مزيانه. صافي من بعد انا هنا غادي ندير الكريمه هذه. المهم هذه الكريمه هذه غادي نخليها لكم في اخر الفيديو، يعني الطريقه ديالها. صافي هنا كنديروا هذاك الكريمه. هنا كنسقيو هذاك الكيك ديالنا هكا غير بالحليب، يعني بلا ما درت هكا السكر لا والو، يعني خليته هكاك غير حليب عادي. واللي كيبغي الحلاوه يضيف ليه شويه السكر، المهم اولا يطيبو اولا يدير الماء والسكر. صافي من بعد هنا ما درت هذه كل شويه تقريبا غليظه ديال الكريمه. انا هنايا فضلت انني ندير له نزيد له واحد شويه ديال الكراميل كان عندي، ودرت له هنا شويه ديال الكاوكاو يعني هكا كونكاسي. صافي من بعد كندير هذا الطرف الثاني، ومن بعد غادي ندير له واحد شويه ديال الكريمه. انا ما كثرتش هنايا على برا، يعني درت غير شويه لانه باش ما تجيش عامره بزاف، ولو ان هاد الكريمه هذه كتجي زوينه وما كتقهمش. صافي من بعد هنا شديت الجوانب، درت له هكا الكاوكاو هكا في الجوانب ديالو. وهنا خديت هذوك لي سيغار ديال الدرهم. صافي ممكن هكا استفتهم هكا هنا في يعني بالنسبه للتزيين بسيط بزاف، ابسط ما يكون ورخيص.
فهادشي علاش فضلت المهم هكا نديروه. المهم هنايا لك انا حيت ما بقاش شاط ليا كاوكاو فاضطريت درت هكا شويه ديال الفويتين هنايا مع شويه ديال الشوكولاط فيرميسيل صافي. من بعد هنا غندير شويه ديال الكريمه هكا اللي بقات ليا هكا في الجناب هكا غير شويه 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 صافي. من بعد هنا غادي ندير واحد شويه هكا المهم باش نعطيه نبدل شويه اللون صافي. هنا درت دوك شويه ديال الحبيبات ديال الشوكولاته هكا في الفوق وعطيه هذا الشكل هذا المهم بهذه الطريقه هذه يعني هكا كيما الشكل ديالها زوين وفي نفس الوقت المذاق ديالها زوين وحتى الشكل ديالها هكا يعني عاطي هكا العين وفي نفس الوقت رخيصه في الثمن. حتى في الثمن راه جايه رخيصه صراحه. المهم راه كتشوفوا هنا راه طالعه نيت مزيان. دابا غادي ندوزو للكريمه. هنا بالنسبه للكريمه عندي هنا سيطره الحليب غادي نضيف هنا 3 المعالق ديال النشا وغادي نضيف هنا السكر درت هنا 3 المعالق ولكن ما عامرينش يعني بحال تقريبا 2.5 صافي. من بعد غادي نطلعهم هكا فوق البوطه وغادي نبقى نحركهم يعني غنبقاو هكا مستمرين في التحريك حتى كيعقد لينا يعني حتى كيتقال. من بعد هنا غادي نزيد ليه واحد هذا 2 ديال الفلون ديال هذوك الصغار. هنا درت ليه الفلون ديال الكراميل يعني راه 2 اللي ضفت ليه صافي. من بعد هنا غادي نحطو في هذاك الاناء الاخر. من بعد غادي نغطيه غادي نخليه حتى غيبرد مزيان وغادي ندخلو للثلاجه واحد نص ساعه المكانه. من بعد هنايا ما سميتو هذا ما برد مزيان فخديت هنايا واحد 100 غرام ديال الزبده وضفت ليها واحد تقريبا معلقه ما عامراش ديال السكر كلاصي لانه هنا كما كتشوفوا ما كثرتش الحلاوه بزاف باش ما تجيش حلوه بزاف صافي. من بعد ما معكت هذيك الزبده مزيان صافي. من بعد هنا غادي نطرب شويه هذاك هنا واخا كان شويه راه طار ليا واحد شويه ولكن معليش. المهم هنا طربتو هذيك الكريمه عاود طربتها هكا طربتها. من بعد غادي نخلطها مع ديك الزبده وغادي نطربها ثاني مزيان. وكانت هذه بالنسبه للكريمه هي على هذا الشكل هذا. هنا من بعد ما كنخلطهم بجوج فكنخدموهم هنا يعني بجوج هكا كنخدموهم مزيان صافي. هكا كنكونوا كحصلنا على الكريمه ديالنا هكا كتكون جاهزه هكا للاستعمال. المهم كتطلع رخيصه واقتصاديه وفي نفس الوقت ما كتقامش في الماكله ديالها وكتحكموا حتى في الكميه ديال السكر. المهم هنايا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم وكنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه وكنقول لكم السلام.